اللهم داحي المدحوات وبارئ المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها، اجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورأفة تحننك على محمد عبدك ورسولك الخاتم لما سبق والفاتح لما أغلق والمعلن الحق بالحق والدامغ لجيشات الأباطيل كما حمل فاطلع بأمرك بطاعتك مستغفرا في مرضاتك بغير نكل عن قدم ولا وهن في عزم، واعيا لوحيك حافظا لعهدك ماضيا على نفاذ أمرك حتى أورى قبسا لقابس. ألاء الله تصل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد خوضات الفتن والإثم وأنهج موضحات الأعلام ومنيرات الإسلام ونائرات الأحوال، فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة. اللهم أفصح له مفصحا في عدلك واجزه مضاعفات الخير من فضلك مهنئات له غير مقدرات من فوز ثوابك المظنون وجزيل عطائك المعلول. اللهم أعل على بناء البانين بناءه وأكرم مثواه لديك ونزله وأتمم نوره واجزه من انبعاثك له مقبول الشهادة مرضي المقالة ذا منطق عدل وخطة فصل وحجة وبرهان عظيم. اللهم اجعلنا سامعين مطيعين وأولياء مخلصين ورفقاء مصاحبين. اللهم أبلغه منا السلام واردد علينا منه السلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين رسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك السراج المنير وعليه السلام. اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى وارفع درجته العليا وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى. اللهم صل على محمد وأهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وأهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد النبي الأمي عليه السلام. اللهم صل على محمد النبي الأمي. السلام على نبي الله. السلام على أنبياء الله ورسله. السلام على رسول الله. السلام على محمد بن عبد الله. السلام علينا وعلى المؤمنين والمؤمنات من غاب منهم ومن شهد. اللهم اغفر لمحمد وتقبل شفاعته، واغفر لأهل بيته، واغفر لي ولوالدي وما ولد وارحمهما. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركة من الله وعلينا أن نصلي على نبينا ونسلم عليه تسليما صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم إني أسألك بأفضل مسألتك وبأحب أسمائك إليك وأكرمها عليك وبما مننت به علينا بمحمد نبينا صلى الله تعالى عليه وسلم، واستنقذتنا به من الضلالة، وأمرتنا بالصلاة عليه وجعلت صلاتنا عليه درجة وكفارة ولطفا ومنا من عطائك. فأدعوك تعظيما لأمرك واتباعا لوصيتك وتنجيزا لموعودك بما يجب لنبينا صلى الله عليه وسلم علينا في أداء حقه قبلنا. وأمرت العباد بالصلاة عليه فريضة افترضتها، فنسألك بجلال وجهك ونور عظمتك أن تصلي أنت وملائكتك على محمد صلى الله عليه وسلم، عبدك ورسولك ونبيك وصفيك، أفضل ما صليت به على أحد من خلقك، إنك حميد مجيد. اللهم ارفع درجته وأكرم مقامه وثقل ميزانه وجزل ثوابه وأفلح حجته وأظهر ملته وأضي نوره وأدم من ذريته وأهل بيته ما تقر به عينه، وعظمه في النبيين الذين خلوا قبله. اللهم اجعل محمدا صلى الله عليه وسلم أكثر النبيين تبعا وأكثرهم أزرا وأفضلهم كرامة ونورا وأعلاهم درجة وأفسحهم في الجنة منزلا وأفضلهم ثوابا وأقربهم مجلسا وأثبتهم نقاما وأصوبهم كلاما وأنجحهم مسألة وأفضلهم لديك نصيبا وأعظمهم فيما عندك رغبة، وأنزله في غرفة الفردوس من الدرجات العلى. اللهم اجعل محمدا صلى الله عليه وسلم أصدق قائل وأنجح سائل وأول شافع وأفضل مشفع وشفعه في أمته شفاعة يغبط بها الأولون والآخرون، وإذا ميزت بين عبادك لفصل القضاء فاجعل محمدا صلى الله عليه وسلم في الأصدق
في الأصدقين قيلا والأحسنين عملا وفي المهتدين سبيلا. اللهم اجعل نبينا لنا فرطا وحوضه لنا موردا. اللهم احشرنا في زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا في زمرته وحزبه. اللهم اجمع بيننا وبينه كما آمنا به ولم نره ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتجعلنا من رفقائه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم نور الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى الرشد نبي الرحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين كما بلغ رسالاتك وتلا آياتك ونصح لعبادك وقام حدودك ووفى بعهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معاصيك وولى وليك الذي تحب أن تواليه وعادى عدوك الذي تحب أن تعاديه. وصلى الله على محمد. اللهم صل على جسده في الأجساد وعلى روحه في الأرواح وعلى موقفه في المواقف وعلى مشهده في المشاهد وعلى ذكره إذا ذكر صلاة منا على نبينا. اللهم أبلغه منا السلام كما ذكر. والسلام على النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى أنبيائك المطهرين وعلى رسلك المرسلين وعلى حملة عرشك أجمعين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعلى ملك الموت ورضوان ومالك. وصل على الكرام الكاتبين وعلى أهل بيت نبيك صلى الله عليه وسلم وآتهم أفضل ما آتيت أحدا من أهل بيوت المرسلين واجز أصحاب نبيك صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزيت أحدا من أصحاب المرسلين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد كما باركت على على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك والسلام عليه ورحمة الله وبركاته. صلى الله تعالى وملائكته على محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وسلم تسليما. الحمد لله والصلاة على رسول الله وصلى الله على محمد. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد شابا فتيا وصل على محمد كهلا مرضيا وصل على محمد رسولا نبيا
اللهم صل على محمد حتى ترضى، وصل على محمد بعد الرضا، وصل على محمد أبدا أبدا. اللهم صل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه، وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على محمد كما أردت أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد عدد خلقك، وصل على محمد رضا نفسك، وصل على محمد زنة عرشك، وصل على محمد مداد كلماتك التي لا تنفد. اللهم وأعط محمد الوسيلة والفضل والفضيلة والدرجة الرفيعة. اللهم عظم برهانه وأفلح حجته وأبلغه مأموله في أهل بيته وأمته. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورأفتك ورحمتك على محمد حبيبك وصفيك وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد بأفضل ما صليت على أحد من خلقك، وبارك على محمد مثل ذلك، وارحم محمدا مثل ذلك. اللهم صل على محمد في الليل إذا يغشى، وصل على محمد في النهار إذا تجلى، وصل على محمد في الآخرة والأولى. اللهم صل على محمد الصلاة التامة، وسلم على محمد السلام التام. اللهم صل على محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم صل على محمد أبد الآبدين ودهر الداهرين. اللهم صل على محمد النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي التهامي المكي صاحب التاج والهراوة والجهاد والمغنم، صاحب الخير والمير، صاحب السرايا والعطايا والآيات والمعجزات والعلامات الباهرات والمقام المشهود والحوض المورود والشفاعة والسجود للرب المحمود. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وعدد من لم يصل عليه.